بونجور ا توس. السلام عليكم. كما شفنا البارح هضرنا واحد شويه على لو موديل ديال ليجيان. هضرنا على لي تيب ديال ليجيان، هضرنا على لي كومبوزون ديال لا بريغاد ديال لا كويزين، هضرنا على لي كومبوزون ديال لو توني ديال لا توني بروفيسيونيل ديال لا كويزين. يعني ان شاء الله اليوم غادي نعاودو نهضروا، غادي نديرو واحد اون بتيت ريفيزيون على داكشي اللي هضرنا فيه البارح، ونتمنى ان شاء الله توصلكم الفكره. قلنا بالنسبه لا بريغاد سي لونسومبل دي بيرسونيل كي ترافايون دون زين كويزين، يعني مجموعه ديال لي كويزيني، مجموعه ديال الناس اللي كيخدموا وسط لا كويزين. هذا هو لا ديفينيسيون ديال لا بريغاد. عندنا il se compose de، يعني كيتكون من لو شيف دو كويزين، يعني هو اللي كيكون في لو بروميير بوست. لو شيف دو كويزين اي لو رول ديالو، ملي كيقول لك كي لو رول دو شيف دو كويزين، لو رول دو شيف دو كويزين il passe les commandes, qui contrôle la marchandise, qui élabore le menu, qui contrôle la qualité de la marchandise كما قلنا، وكي لونسي لي كوموند ياك. من بعد لو شيف دو كويزين كاين لو سو شيف هو اللي كيكون يعني كيكون مع لو شيف دو كويزيني في ميم بوست. يعني بارفوا لو شيف دو كويزين ما كيكونش، يعني كيغومبلاسي لو سو شيف دو كويزين. عندنا لوطر بوست، عندنا لو سوسي. Le saucier, qu'est-ce que ça veut dire le saucier? Le saucier, c'est un personne cuisinier, bien sûr, qui prépare tous les sauces dans la cuisine, qui prépare les sauces ou les fonds, les différents types de fonds bruns, les différents types de fonds dans la cuisine, ou qui prépare aussi les garnitures. هذا le saucier. Qu'un l'autre poste qui s'appelle le poissonnier. Le poissonnier يعني جاية من لو بواسون. يعني لو poissonnier، شنو هو لو poissonnier؟ لو poissonnier هو اللي كيبريباري لينا لي ديفيرون تيب ديال لو بواسون. عندنا لو بواسون، عندنا لي موليسك، عندنا لي كريستاسي يعني لي زويتر، الهومار اكسيتيرا. ou qui prépare aussi les garnitures, accompagnement du poisson. Voilà. On a notre poste qui s'appelle le rôtissoir. يعني جاية من الروتيسوار. الروتيسوار c'est une machine هي اللي كنديرو فيها الروتي، هي اللي كنصاوبو فيها الروتي دو فولاي، كنديرو فيها الروتي دو فيوند، يعني هي الروتيسوار. بالنسبه للغول ديال الروتيسور هو اللي كيبريباري لنا تو لي غوبا روتي، يعني بولي روتي اكسيتيرا. عندنا autre poste qui s'appelle la garde-manger. Qu'est-ce qu'on appelle la garde-manger? La garde-manger هو اللي كيصاوب لنا tous les préparations froides, par exemple les salades, وكيكونترولي لينا لي شامبر فرواد كذلك. عندنا aussi un poste qui s'appelle l'entremetteur. L'entremetteur c'est un personne ou bien c'est un cuisinier qui prépare les potages، يعني tous les potages كيصاوبهم لنا هاد l'entremetteur. وكيصاوب لنا كذلك لي ليغوم و لي زونترومي كذلك. عندنا l'autre poste qui s'appelle le pâtissier. Le pâtissier راه باين جاي من يعني tout ce qui est relation dans le pâtissier، يعني كيصاوب لنا لا فينوازري، كيصاوب لنا لي غلاس، كيصاوب لنا لي ديسير. ملي كنقولوا لا فينوازري راه كنهضروا على لي كرواسون، كنهضروا على لي شنيك، كنهضروا على بزاف ديال لي ديفيرون تيب. ملي كنقولوا لي غلاس يعني كاين عندنا لي غلاس اللي كيخرجوا كنديروهم ديسير بحال نوكا كلاصي، بحال شحال من حاجه.
عندنا لي ديسير راه فيهم لي ديسير، يعني ملي كنهضرو على لي ديسير راه كاينين لي طاخت، كاين بزاف، يعني هادشي كامل كيصاوبولنا شكون؟ كيصاوبولنا لو باتيسي. عاد عندنا لي كومي، لي كومي دو كويزين، وعندنا لي ايد كويزيني، عاد عندنا لي بلونجور. هذا هو اللي كنقولو ليه لا بريغاد دو كويزين، يعني كيتكون من هاد الطاقم كامل، هذا هو اللي كنصابيل لا بريغاد دو كويزين، لا بريغاد دو كويزين. فوالا هنا غادي نرجعو ان شاء الله، غادي نشوفو، غادي نعاودو نذكرو لا توني بروفيسيونيل ديال لا كويزين. عندنا كيتكون من لو طوك، عاد لو تور دو كو، لا فيست، طابليي، لو تورشون. التورشون ما هضرناش عليه البارح. التورشون لو رول ديال لو تورشون هو كان ترونسبورتي، يعني ترونسبورتي دي بلا شود، كنهزو بيه دي بلا شود. عاد عندنا لو بونطالون بي بولي، عندنا لو صابو، لو صابو دو سيكوريتي اونتي رابو بيان سور. غادي ندوزو نشرحو اليوم كيسكو سا فو دير لي كاليتي دو كويزيني. لي كاليتي دو كويزيني يعني باش كتسمى نتا كويزيني، خاصك تكون لا بروبروتي، هضرنا عليها البارح في لي تيب ديجين، ليجين كوربوريل فيستيمونتير. خاص تكون لا بروبروتي في لا توني ديالك، في لو فيزاج ديالك، يعني تكون دائما بروبر، ولو بوست ديالك فاش كتخدم دائما حتى هو يكون بروبر. دوزيام qualité, on a l'ordre. Qu'est-ce que ça veut dire l'ordre? L'ordre, être organisé, avoir de la méthode. يعني كتورغانيزي لا ميثود ديال العمل ديالك، كترونجي باغ اكزومبل الماتريال، كتنيطواي لو بوست ديالك اكسيتيرا. عندنا troisième qualité qui s'appelle le goût. Qu'est-ce que ça veut dire le goût? le goût خاصك تكون عندك حاسة التذوق، يعني كتميتريزي بين tout ce qui est amé, tout ce qui est acide, tout ce qui est sucré, tout ce qui est salé، يعني كتميز بين حاجة مالحة، حاجة مسوسة، حاجة حارة، حاجة حامضة اكسيتيرا. عندنا لا كاتريام كاليتي il s'appelle la discipline، يعني il est nécessaire dans l'intérêt et pour la sécurité du tout، يعني كتحترم اللي معاك في لا كويزين، يعني باش تحمي راسك وتحمي لا سيكوريتي ديال لي زوطخ خاصك تكون ديسيبليني. سانكيام كاليتي ايكونومي، يعني اقتصادي، باش توفر واحد لوكو اللي هو مزيان، يعني تكون ايكونوم في لو طرافاي ديالك. انا بحال مثلا باغ اكزومبل ليكونوم راه جاي من عندنا واحد الكوطو في لا كويزين سميتو ليكونوم، وشرحناه البارح. علاش سموه ليكونوم؟ يعني كيقتصد هنا في لي بليشاج ديال لي ليغوم، يعني عوض انا ما نشد لا بوم دو تير او بيان كاروت او بيان كونكوبر ونبدا نقشر فيه بالموس اللي غادي يدير ليا واحد لا كونتيتي كبيره في لي بليشاج، كنستعمل هذاك ليكونوم اللي ما كيدير ليا والو، يعني كيحيد سولمون، كيحيد غير لابو، غير القشره ديال داك لي ليمون. هاد ايكونومي كنقولوا حتى لي كويزيني خصو يكون اقتصادي في لو طرافاي ديالو. فوالا عندنا لا بونكتياليتي، يعني لا بونكتياليتي شنو هي لا بونكتياليتي؟ يعني كتريسبكتي لي زوغير دو طرافاي، يعني كتكون خدام مع 8، يعني 8 كتكون في لا كويزين، يعني خدام مع 7، يعني كتحترم الوقت ديالك، العمل ديالك. عندنا اوتر كاليتي، عندنا لا رابيديتي، يعني كتكون سريع في الخدمه ديالك. عندك بزاف ديال لي كوموند، كتعرف بحالاش تسير لي كوموند ديالك بواحد لا رابيديتي، تكون بيان طرافايي في داك لو مومون. عندنا اوتر كاليتي، عندنا ميمواري جايه من لا ميموار، يعني كنقولوا لا ميموار يعني خصك تكون كتكابتي اي حاجه، بحال مثلا كيلونسي لك لو بوايور. هاد لو بوايور هذا هو اللي كيكون في الباس
ديال لي كوموند، هو اللي كيلونسي لي كوموند للبيرسونيل لي كويزيني. يعني اون فوا كتسمع لو بوايور كيلونسي لك واحد الكوموند، يعني انت خصك تميمواري هذاك لو كوموند خدام في هذاك لو بوست هذاك، واخا يعطيك 6 ديال لي كوموند خاصك تكون ميمواريهم. يعني هذه هي المصطلح ديال ميموار.